الحمد لله. الحمد لله المتفرد بالأسماء الحسنى والصفات العلى. أحمده سبحانه وأشكره وأثني عليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وسع كل شيء رحمة وعلما، وأسبغ علينا نعما لا تحصى. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله، أرسله ربه بالحق والهدى، وخصه بالشفاعة العظمى، وآتاه من فضله علمًا عين ومن تبعهم بإحسان، وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، معاشر المؤمنين، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي الزاد للمعاد والعدة ليوم التناد. فالسعيد من نظر في عقباه، والشقي من اتخذ إلهه هواه. والخزي والندامة لمن كانت جهنم مثواه. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. أمة الإسلام، إن من توفيق الله تعالى لعبده أن يسخره لنفع خلقه، وإن من أبواب النفع العظيمة باب الشفاعة. قال الله تعالى: من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. والشفاعة الحسنة تكون إما بجلب خير للمشفوع له، أو بدفع ضر عنه مما يكون في استطاعة الشافع. ولقد كان صلى الله عليه وسلم يسعى بنفسه بالشفاعة الحسنة، ويحث أصحابه عليها. ففي صحيح البخاري قال أبو موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاءه السائل أو طلبت إليه حاجة قال: اشفعوا تؤجروا، ويقضي الله على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم ما شاء. وفي الصحيحين تقاضى كعب بن مالك ديناً له على ابن أبي حدرد رضي الله عنهما، وذلك في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فارتفعت أصواتهما حتى سمعها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في بيته، فخرج إليهما ونادى: يا كعب. قال: لبيك يا رسول الله. فأشار بيده أن ضع الشطر من دينك. قال كعب: قد فعلت يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لابن أبي حدرد: قم فاقضه. وهذه بريرة رضي الله عنها وأرضاها، كانت أمة فعتقت، وزوجها لا يزال في الرق، ففسخت نكاحها منه، فشغف قلبه بحبها، فكان يطوف خلفها في سكك المدينة، ودموعه تسيل على خديه، يريدها أن ترجع إليه. فرق له رسول الله صلى الله عليه وسلم وشفع له عند بريرة، فقال: لو راجعته. قالت: يا رسول الله تأمرني؟ قال: إنما أنا أشفع. قالت: لا حاجة لي فيه. معاشر المؤمنين، هذا غيض من فيض من شفاعاته صلى الله عليه وسلم في أمور الدنيا. وأما في الآخرة فما أحوج الناس للشفاعة،
في يوم يشيب فيه الصغير ويذهل فيه الكبير، يوم يقف المرء وحيدا فريدا، لا مال ولا جاه ولا أصحاب ولا أبناء، كل امرئ بما كسب رهين، ينظر ما قدمت يداه وهو واقف بين يدي مولاه، يجادل عن نفسه مقرا بذنوبه وآثامه، منتظرا ما يقضى به عليه. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. فجعل سبحانه الشفاعة يوم القيامة رحمة بالمشفوع وإكراما للشافع، فالملائكة والأنبياء يشفعون، والشهداء والصالحون يشفعون، والصيام والقرآن يشفعان. يقول الصيام: أي رب منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فيشفعان. رواه الإمام أحمد. والشفاعة يا عباد الله ملك لله وحده، قل لله الشفاعة جميعا، فلا تطلب من نبي مرسل ولا ملك مقرب فضلا عن غيرهما، وإنما تطلب من الله وحده. والله يكرم بها من شاء من عباده، فمن عظمة الله جل جلاله وعزته وكمال سلطانه لا يتجاسر أحد على الشفاعة إلا بإذنه ورضاه سبحانه عن المشفوع له. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. أيها المؤمنون بالله ورسوله، لكل نبي دعوة قد دعا بها في الدنيا فاستجيب له، ونبينا صلى الله عليه وسلم جعل دعوته شفاعة لأمته يوم القيامة، وهو أعظم الشفعاء جاها وأعلاهم مقاما ومنزلا. وقد خصه الله تعالى بعدة شفاعات يوم القيامة، وأجلها الشفاعة العظمى، وهي المقام المحمود الذي يحمده عليه الأولون والآخرون. ففي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه إذا كان يوم القيامة جمع الله الأولين والآخرين في صعيد واحد، والشمس فوق رؤوسهم قدر ميل، حفاة عراة غرلا، فيلحق العباد من الشدة والكرب ما لا يطيقون ولا يحتملون في يوم كان مقداره 50,000 سنة، فيلهم الله تعالى بعض عباده للبحث عن الرسل والأنبياء ليشفعوا عند الله لفصل القضاء. فمن هول المطلع وشدة الموقف وغضب الواحد القهار لا يأتون نبيا إلا ويحيلهم إلى نبي آخر، حتى ينتهون إلى خاتم الأنبياء والمرسلين وسيد ولد آدم أجمعين، فيقولون: يا محمد صلى الله عليه وسلم، أنت رسول الله وخاتم الأنبياء، وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، اشفع لنا إلى ربك، ألا ترى ما نحن فيه؟ قال صلى الله عليه وسلم: فأنطلق فآتي تحت العرش فأقع ساجدا لربي عز وجل، ثم يفتح الله علي من محامدي وحسن الثناء عليه شيئا لم يفتحه على أحد قبلي، ثم يقال: يا محمد ارفع رأسك، سل تعطى، واشفع تشفع. فأرفع رأسي فأقول: أمتي يا رب، أمتي يا رب، أمتي يا رب. فيقال: يا محمد أدخل من أمتك من لا حساب عليهم من الباب الأيمن من أبواب الجنة، وهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب. فبشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم يدخل الجنة أقوام بلا حساب ولا عذاب. وفي سنن الترمذي
قال صلى الله عليه وسلم: وعدني ربي أن يدخل الجنة من أمتي 70,000 لا حساب عليهم ولا عذاب، مع كل 1000 70,000، وثلاث حثيات من حثياته، وفضل الله عظيم، وهو الرحيم الكريم. أمة الإسلام، لنبينا صلى الله عليه وسلم في تلك العرصات شفاعات، منها شفاعته صلى الله عليه وسلم لفتح باب الجنة للمؤمنين، وذلك أنهم إذا أتوها وجدوا أبوابها مغلقة، فيأتون آدم عليه السلام فيقولون: يا أبانا استفتح لنا الجنة، فيقول: وهل أخرجكم من الجنة إلا خطيئة أبيكم آدم؟ لست بصاحب ذلك. فيستشفعون بالنبي صلى الله عليه وسلم. قال عليه الصلاة والسلام: آتي باب الجنة يوم القيامة فأستفتح، فيقول الخازن: من أنت؟ فأقول: محمد. فيقول: بك أمرت، لا أفتح لأحد قبلك. رواه مسلم. ومن شفاعاته صلى الله عليه وسلم يوم القيامة شفاعته لمن دخل النار من أهل الكبائر، ففي سنن أبي داود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. وعند الطبراني بسند حسن قال صلى الله عليه وسلم: يدخل من أهل القبلة النار من لا يحصي عددهم إلا الله، بما عصوا الله واجترؤوا على معصيته وخالفوا طاعته، فيؤذن لي في الشفاعة فيسجد صلى الله عليه وسلم تحت عرش الجبار، ويشفع لأهل التوحيد لمن سقط منهم في النار، فيحد له الرحمن حدا فيخرجهم منها، ثم يعود فيشفع ثانية وثالثة ورابعة، حتى جاء في صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثم أعود الرابعة فأحمده بتلك المحامد، ثم أخر له ساجدا، فيقال: يا محمد ارفع رأسك وقل يسمع، وسل تعطه، واشفع تشفع. فأقول: يا رب ائذن لي في من قال لا إله إلا الله، فيقول: وعزتي وجلالي وكبريائي وعظمتي لأخرجن منها من قال لا إله إلا الله، لأخرجن منها من قال لا إله إلا الله. أيها الموحدون، إن من كرم الله تعالى على المؤمنين أن جعلهم من الشفعاء يوم الدين، فمن سقط في النار من إخوانهم وأحبائهم شفعوا له عند الرحمن الرحيم، فيشفع القريب لقريبه والصديق لصديقه، فمنهم من يشفع للفئام من الناس، ومنهم من يشفع للقبيلة، ومنهم من يشفع للعصبة، ومنهم من يشفع للرجل حتى يدخل الجنة. ففي صحيح مسلم قال صلى الله عليه وسلم: حتى إذا خلص المؤمنون من النار فوالذي نفسي بيده ما منكم من أحد بأشد مناشدة لله في استقصاء الحق من المؤمنين لله يوم القيامة لإخوانهم الذين في النار، يقولون: ربنا كانوا يصومون معنا ويصلون ويحجون، فيقال لهم: أخرجوا من عرفتم، فتحرم صورهم على النار، فيخرجون خلقا كثيرا. بل إن بعض المؤمنين في الجنة لما فقدوا إخوانهم فيها سارعوا إلى الأنبياء ليشفعوا لهم عند خالق الأرض والسماء. ففي المعجم الأوسط للطبراني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يفتقد أهل الجنة ناسا كانوا يعرفونهم في الدنيا، فيأتون الأنبياء فيذكرونهم فيشفعون فيهم فيشفعون.
قال الإمام الطبري رحمه الله: كان قتادة إذا قرأ: فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. قال: يعلمون والله أن الصديق إذا كان صالحا نفع، وأن الحميم أي القريب إذا كان صالحا شفع. إخوة الإيمان، إذا تمت الشفاعات يوم القيامة وقد بقي في النار بقية من أهل لا إله إلا الله، وقد بقي في النار بقية من أهل لا إله إلا الله، يقول جل جلاله وتقدست أسماؤه كما في صحيح مسلم: شفعت الملائكة وشفع النبيون وشفع المؤمنون ولم يبق إلا أرحم الراحمين، فيقبض قبضة من النار فيخرج منها قوما لم يعملوا خيرا قط، قد عادوا حمما فيلقيهم في نهر في أفواه الجنة يقال له نهر الحياة، فيخرجون كما تخرج الحبة في حميل السيل، فيخرجون كاللؤلؤ في رقابهم الخواتم، يعرفهم أهل الجنة: هؤلاء عتقاء الله الذين أدخلهم الله الجنة بغير عمل عملوه ولا خير قدموه. ثم يقول: ادخلوا الجنة فما رأيتموه فهو لكم، فيقولون: ربنا أعطيتنا ما لم تعط أحدا من العالمين. فيقول: لكم عندي أفضل من هذا. فيقولون: يا ربنا أي شيء أفضل من هذا؟ فيقول: رضاي فلا أسخط عليكم بعده أبدا، فلا أسخط عليكم بعده أبدا. فسبحانك ربنا ما أرحمك وما أحلمك وما أكرمك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، معاشر المؤمنين، إن الشفاعة يوم القيامة لا تكون إلا لأهل التوحيد والإخلاص. قال تبارك وتعالى في خطابه للمشركين: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير، ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. فنفى سبحانه أن يكون لغيره ملك أو يكون له معين أو شريك من خير أو شر أو نفع أو ضر، فلم يبق إلا الشفاعة، فبين جل جلاله أنها لا تنفع إلا لمن أذن له. وفي صحيح ابن حبان قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه أتاني الليلة آت من ربي فخيرني
بين أن يدخل نصف أمة الجنة وبين الشفاعة. إنه أتاني الليلة آت فخيرني بين أن يدخل نصف أمة الجنة وبين الشفاعة، وإني اخترت الشفاعة. فقالوا يا رسول الله ننشدك الله لما جعلتنا من أهل شفاعتك. فقال صلى الله عليه وسلم إني أشهد من حضر أن شفاعتي لمن مات لا يشرك بالله شيئا من أمتي، لمن مات لا يشرك بالله شيئا من أمتي. فأسعد الناس بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه وكان من المصلين. فلا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة. ففي صحيح مسلم قال صلى الله عليه وسلم بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة، فمن أشرك بالله العظيم أو لم يكن من المصلين حرم من شفاعة الشافعين. قال جل جلاله كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين، قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين. وأولى الناس بالنبي صلى الله عليه وسلم يوم التناد هم أكثرهم عليه صلاة. وفي صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. ثم سلوا الله لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو. فمن سأل لي الوسيلة حلت له الشفاعة. وإن من أسباب شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة كثرة الأعمال الصالحة. ففي مسند الإمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لخادم له ألك حاجة؟ قال حاجتي أن تشفع لي يوم القيامة. فقال صلى الله عليه وسلم فأعني بكثرة السجود. وفي مسند الإمام أحمد عن ابن عمر رضي الله عنهما أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال من استطاع أن يموت بالمدينة فليفعل فإني أشحي يا قيوم وفق خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى واجزه عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. اللهم وفقه وولي عهده لما فيه خير للإسلام والمسلمين. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لما تحبه وترضاه. اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وكن للمستضعفين منا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقوا